عسلامتكم البنات. اليوم باش نعمل لكم اول فيديو ليا. Je compte sur vos encouragements. Mais pour la première vidéo, j'ai voulu choisir un sujet d'actualité اللي هو le Black Friday. Sûrement راكم سمعتوا عليه وجاوكم des messages de plein de marques et tout pour les promotions اللي يعملوا فيهم. Donc باش نعمل لكم peut-être une autre vidéo نوريكم شنو شريت من حاجات اخرين. Mais pour ne pas faire une vidéo trop longue انا قسمتها. Donc je vais vous faire un petit haul vêtements من حاجات اللي خديتهم من حمادي عبيد. حبيت je commence par une marque tunisienne qu'on encourage ou qui fait beaucoup de progrès. به حمادي عبيد c'est une enseigne ديما تعرفوها الكل، فيها معناتها pour femmes, enfants et pour hommes aussi. Ils font des progrès. D'habitude ناخذ surtout les basiques les essentiels منها. المره هذه la collection hiver اللي معناتها ياسر حلوه، فيها برشا حاجات beaucoup d'articles. chacun peut trouver son bonheur فيها من الحاجات نتاع الدار، الحاجات نتاع الشارع، من السراول، les blousons tout. Donc sans trop tarder, on commence la vidéo. Si ça vous intéresse, continuez à regarder. باش نبداو اول حاجه بالسراول. هذايا لو بروميير ارتيكل. هذايا بون باش تقولوا لي ماهوش وقته، وي مي انا بالزهر لقيته المره هذه. جي با فولو غاتي لوكازيون، خاطر هذوما دي بازيك اللي انا ديما نلوج فيهم سورتو في الصيف. هذوما لي بونطالون لارج كان تشوفوا شي فيه تراو فيه البنات. هو الي ان نوار ان بوا وفيه اون سانتور لي كولور معكوسين. دونك واسع بالكدا مزيان، ماهوش نتاع الوقت هذايا، اما هما حاطينه في الوقت هذايا وانا جي بروفيتي كي لقيت لا تاي، خاطر ساعات في الصيف نقلب عليهم الدنيا وما نلقاهمش. باهي دونك هذايا القماش نتاعو ياسر مزيان حلو، معناها ما يظهرش حتى في الصيف، يلي تري بيان. باهي انا خديته اون تاي ال باش يبدا امبل والكل، وسون بري هو 59 دينار. هما عملوا 30% سور توت لا كوليكسيون فام معناتها الجديده والكل، وفما حاجات اخرين دوت ارتيكل اللي فيهم جوسكا 50%. هذايا عجبني، ما ريتش منه حتى في الصيف. دابري لا فونتوز قالت لي في تونس جيبوا منه، احنا هنا في نابل ما جابوش. دونك كي لقيت سورتو هكا بلون اي نوار انا با راتي الحقيقه. باهي on passe le deuxième article. هو c'est un basique زادا، un jean en noir. نسكرهولكم باش تشوفوا لا بوكل هذيك نوار بازيك ما في حتى شيء. تاي اوت سليم يجي. دونك القماش نتاعو حلو، يتجبد بالكدا كيما انا نحبهم، ويمشي هكاك ما في حتى شيء. تو تافي سامبل ما فيه شيء. انا ما نحبش تقطيع، ما نحبش الحكايات هذوك. بيان سور شاكان يبورت سكي فو. انا جو لي تروف بو سور سارتان، اما انا جو نوس با لي بورتي، سورتو كو ماذا بيا حاجه نجم نمشي نخدم بها وكل شيء، مش معناتها كان الخرجيت ولا حاجه. بي هذايا انا جو لي بري اون تاي 42، خاطر هو ديجا لي سليم والكل، وانا ما نحبش اكلي سروال نقعد بالسيف نلبس فيه وبالسيف نحي فيه. جو فو اتر اليز تو سامبلومون. هذايا كان 49 دينار 990 presque 50 دينار. هاكا نحيو 30%. انا فما دي تيكي ما لقيتهمش وفما دي تيكي لقيتهم، دونك je ne sais pas trop. On en a eu 30% من كل article, pratiquement le un tiers. Un troisième pantalon. هو يجي un legging. ما نعرفش اذا تشوفوا فيه، ريتوه القماش فيه دي بتيت rayures en gris et noir simple، ما فيه حتى شيء. تشوفوا فيه القماش نتاعو يدفي، نتاع الوقيت هذايا ونتاع الشتاء زادا. وهذايا البنات الي ا 29 دينار 990 à 30 دينار، وتنحي منه 30% يتيح 20 كالك. دونك سي تري ابوردابل ونتاع كل يوم، معناها كابوت وبوتس وديما يمشي. باهي on passe au quatrième article اللي هو un autre legging. هذا يجي en noir. هذه لا فاس القدامية لقيتوها فيها الزينة هذيك تمشي في زوج ساقين، ومن تالي إلي سامبل. دونك هذايا يمشي هكاكا من الأول للآخر.
فوالا ما فيه حتى حاجه اخرى سامبل بازيك افيك اون فيست ان كوير اون سيميلي كوير و ان تروك ان بلان ولا اون شوميز ان بلان و دي باسكيت يجي حلو برشا. دونك هذايا سي لو ميم بري بريسك 50 دينار. تنحيو منه لو ميم بري كو لو جين، تنحيو منه هذا يظهر لي فيه 50%، هذا يظهر لي 50% سي جو مابوس. الوغ اون باس او ديرني بانطالون اللي هو ان جين لو بلو كلاسيك هذاك، مي جوست فيه لي ديتاي هذوما لي بتي زيتوال هذوما اللي ماشيين من فوق اللوطه. عجبني مزيان دي دو كوتي مزيان، معناها لو بتي ديتاي هذا يفي لا ديفيرونس. و لو بلو هذا معناها لو بلو كلاسيك اللي كومبورت تو لي جور. هذايا 30% دونك هذايا il était à 48 dinars 980. Voilà. Et سامحوني. On passe comme on a mis les pantalons. On passe vite ce pull là. شوفوا محلين البنات il est basique ومزيان en noir فيه الزينة هذيك. Un petit clin d'œil, il est imprimé, simple, coton, manche longue, يوصل للتاي. il est beau مع جين مع اي حاجة. باهي هذايا il était à 30 دينار disons. نحيو منه لي 30% تلقاوه في 20 et quelques. باهي هذايا un autre pull simple basique comme vous voyez, manche longue, يجي هكا ملوطة à la taille, un col rond. c'est un essentiel. عجبني الكولور نتاعو هكا نتاع فالورانج هذايا تير حلو، طالع برشا طالعين برشا لي كولور هذوما. و سي ان بازيك اللي الواحد ينجم يلبسو مع كل شيء. le même que l'autre mais une couleur différente. خديت هذايا en bordeaux. سامحوني ما قلت لكمش le prix. donc هذوما à 39,990. كيف un col rond, des manches longues, يجي centré à la taille مزيان simple، تنجم تلبسو مع اي حاجه. باهي خديت من عندهم ان سويت، عندهم اون كوليكسيون دو سويت حلوه زاده. فما لي اوني، فما الغوز بيبي، فما لو فيو روز، فما في النوار افيك دي ديتاي. انا حبيت حاجه سامبل وعجبني الكولور هذايا. دونك هذايا سي ان سويت يجي هكا مانش لونغ، فيه لو ديتاي هذايا في لي مانش كوم فو فويي هكا اون ديري اون دان ولا كيفاه. اي مكتوب فان اون بلون اي روز. دونك ريتو البنات انا عجبني الحقيقه، يجي مع برشا حاجات زاده. حبيت اون كولور ان بو فونسي. خديت كيف لو سويت هذايا بالكابوش. سامحوني هذايا ما قلت لكمش بقداش البول هذايا لو سويت البرون. دونك هذايا يلي مش مكتوب هكاكا ولا 49 مش مكتوب الحقيقه. الوغ خديت كيما قلت لكم لو سويت هذايا بالكابوش، يجي امبل يدي هكا، يجي امبل فيه هكا شويه زينه هذيا كيف اللي فما تقطيعه. الكولور نتاعو ان روز، ما نعرفش قاعده تظهر لكم بالكدا في الكاميرا ولا. وهذايا نيون بينك. هذايا كان ب 60 دينار. تنحيو منه لي 30% تلقاوه قريب ل 40. باهي هذايا انا علاش خديته، خاطر ديجا عام ولا عامين التالي جو مو سوفيان بلو الحقيقه خديت انا من عند حمادي عبيد السروال دو لا ميم كولور نتاعو هو. يا اخي بالزهر السنه لقيت السويت نتاعو دونك بور كومبليتي لو جوغين. دونك وقتها هنا خديته هكا، ما نذكرش ثومو الحقيقه وما لبستوش ديجا. هو فوالا
دونك هذايا وقتها السروال ب 30%، لا ب 30 دينار سامحوني، وقتها فيه 50%، مازال البتيكي نتاعو صافي 2 ans que j'ai acheté، ومن وقتها هو محطوط في الدريسينغ. جو ني با بورتي، خديتو عجبني من باسبور نتاع دي كونتراكسيون والكل يخصني. جي كومبليتي لو جوغين كوم باغازار عاودو نخدمو بال ميم تيسيو. باهي خديت اون شوميز هي ماهيش نتاع الوقيت هذايا، ابارمون قاعدة من الكوليكسيون تاع الصيف، انا ريتها كانت هاكا. فوالا كيما تشوفوا فيها فلوري بلون اي بلو، لي مانش نتاعها هكا افيك ان روبان منا فوالا، وتتسكر ان تي بوطون من تالي. دونك سامبل هكا تجي جوست لي ديتاي هذوكا اللي في اليدين مزيانين، وتلبس مع جين ولا مع اي حاجه بور ترافايي بور تو لي جور. دونك هذيا الي ا 40 دينار افيك 30% تولي 28 دينار. فوالا بي اون باس تاويكا لي زارتيكل نتاع الدار. خديت دو بيجاما، هذايا لو بروميير دونك شوفوا فيه ابيض، فيه لا تيت دو ميمي avec les détails en rouge هذوكا فيهم دي بايات، والسروال نتاعو il est en rouge avec les têtes de Mickey en bleu. يجي هكاكا واسع. دونك هذايا il est à 50 دينار، انا خديتو en taille L باش يكون امبل معناها، وانتم هنا نحيو لي 30%. ان دوزيام بيجاما خديتو هذايا اون روز اكسومون ولا كيفاه، هذا مكتوب عليه سليبين، فيه دو زيو حلو مزيان. السروال نتاعو كيف مي السروال فيه دي بتي كور، معرفش يظهر لكم شي اون دوري والاخرين اون نوار. جو بونس كو سي لو ميم بري. بون هذايا 46 دينار، خديت كالعادة اون تاي ال، خاطر لي كوتونات هذوما نتاع الدار يفومي معناتها بوغ اتر اليز تاخد حاجة معناتها اللي تكون امبل ومرتاحة، وبطبيعته هو القطن مع الغسيل مش يزيد يتحل. خديت 3 كولون ils sont opaques، donc خديت en noir en beige et en marron، الواحد ب10,000. الوغ نكملو باش نتاع الدار. دونك جي بري دي مول الاولانيين هذوما ازرو محليهم البنات اون نود روزي اسيمتريك فيها اون تيت دو شا اون بات من هنا. جادور لي شا جي بلان دو شا شي موا، دونك جي كراكي كي لقيتها. و لوتر بات ايسي ومكتوبه ويلكم هوم. هذوما جو لي زي بريز ان 40 تاي 40 41. انا راني ما نلبسش التاي هذيا، ما نلبسش البوانتور هذيا، مي هما عاملينهم ما تلقاش معناها 38 39 40، تلقى 38 39 وبعد تلقى 40 41 ساسوت معناها، يا اما تجيك ضيقه اما تجيك واسعه شويه. دونك اوطون ناخذوها زايده شويه في الواحد يلبسها في الدار مع دي شوسيت معناها يكونوا خشن شويه في اللي في الشتاء. باهي جي بري اوسي اون دوزيام بير، هذه توت نوار جوست فيها زوز ودنين هذوما اون ديري اون تيت دو لابان كي ريتهمش. فوالا سامبل ما فيهم حتى شي، ملمومين يدفيو بالكدا كيف لا تاي كيف 40 41 و لو ميم بري ا 30 دينار وتنحيو لي 30%. الوغ باش نتعداو لي ديرنيير ارتيكل ان شاء الله ما نكونش طولت عليكم. دونك ici خديت ان جيلي، شوفوا البنات لونه محلاه اون بوردو، دونك يلي سون مانش ما يتسكرش ما يتقفلش، الكول نتاعو هكا يترد هكايا داكور، و تويل افيك دي بتيت فونت دي دو كوتي. خديتوه اللون ياسر شباب. هذه خديتها اون تاي ال و السوم نتاعها 59 دينار 990، وتنحيو منها لي 30% كوم ديبيتود. لو ميم ارتيكل مي
سيت فاسي خديتها اون نوار خاطر عجبتني برشا وتجي على برشا حاجات. سي ان بازيك هكا كي يبداو دومي معناتها الطقس مش بدا يتبدا دومي سيزون في الخريف في الربيع، ساعات تبدا تلوج في حاجه كيما هكا ما تلقاهاش. عندي وحدات انا هكا اقصار يوصلوا لتاعي، عندي بليدين 3 كا وديما كاين نوار وبوردو ديما معناتها تو ميلونج معناتها tu mélanges avec eux beaucoup de couleurs وتلبسهم ويطلعوا مزيانين بالكدا. هذه bien sûr c'est le même prix. Un autre gilet que j'ai pris, voilà, هذايا manche longue, un gilet بالكابوش ما فيه سكارة وطويل زادا يجي تحت الركبة زابغ كيما تراو فيه بلون نوار كيما تشوفوا طالعين برشا هذوما السنة لي كولور معناتها دو بو دانيمو تيغر بانتير زابغ تو سا. وهذيا كانت 69 دينار 990 وتنحي منها لي 30% ودا في هذيا راهي خشينا البنات بالكدا مزيانه برشا. باهي لافون ديرنيير ارتيكل هو هذايا سي ان مونطو اما راهو اكل قماش البنات نتاع دومي سيزون. ديجا لي مانش نتاعو 3 كار فيهم الديتاي هذاك فيهم الزينه هذيا يتربط من الطاي نتاعو كيما تشوفوا فيه من تالي ديتاي هذاك وفما اون فونت من تالي يجي طويل ماهوش خشين دومي سيزون معناها. هذوما خرجوا برشا لبرا وهو حمد عليه معناتها سي انسبيري دو سا وعمل حاجه باهيه. باهي دونك هذايا سي تاع 149 دينار 990 150 دينار براتيكمون. نجيو للديرنيير ارتيكل اللي هو سو باركالا كي تشوفوا فيه البنات بالكابوش افيك فورور. هذايا التيلين نتاعو فيه الزينه هذيا يجي طويل معناتها هكا معناتها يغطي لي هونش. هذوما ليدين نتاعو فوالا. انا خديته اون ميليتير فما اون نوار انا عندي دي بوزون اون نوار دونك ما خديتش. فوالا هذايا لو دوفون تشوفوا فيه بالسلسله وبلي كرطون بوسوار من داخل تنجم تربطوا بالطاي من هنا فيه دو كوتي هكا من تربطوا فيه اون بوش هكا من داخل مزيانه يدفي يلي امبرميابل اغزو ما فيه il est trop beau. انا ما عنديش فيغ ميليتير جي بلان دوطر كولور مي هذايا لو ليف il est à 169 90 990 دينار نحن منه لي 30%. فوالا البنات كملنا. جي في ان تور ان شاء الله ما نطولش عليكم. لا وحمد عبيدكم فو كونيسي ديما يعمل لي بروموسيون بيتيت حتى في لا فان داني ديسي ان بتي بو باش يجي الريفيون ديسي ان موا وديجا من بعد لي سولد دي فون با تاردي. هاكا عطيتكم فكره على لي زارتيكل اللي تلقاوهم معناها فما حاجات حتى المتحجبات اللي نجموا يشريوهم. فيت ان تور وان شاء الله تكون الفيديو عجبتكم وعطاتكم دي زيدي وعطاتكم فكره شما واش ما فماش شنو تلقاو اللي لوش في حاجه نتاع دار ولا حاجه ان شاء الله تكون نفعتكم. باهي البنات سور سو جو فو ليس نلقاكم بخير ان شاء الله. ابونيفو ا ما شين و على بروشين. باي باي.